السلام عليكم متابعينا الكرام. حاليا جهز توفر عندنا موديل جديد ضمن وجبة الدرجة الاقتصادية، غرفة 6 باب طابق 1. قياس الكنتور يكون ارتفاع 2.40 متر، طول الكنتور يكون 3 امتار و20، طول الكنتور مع ازالة ملابس 4 امتار. متابعينا الكرام، تصميم موديل جديد وهالشكل الفصال. الموديل هذا متكون من 9 قطع: كنتور وزاويه، ميز بلازما، شربايه ملحقاتها تكون 5 قطع، كوموديات عدد 2، اضافه الى تاج عالي وناصي. سرير الموديل يكون بلاويد اسود 6 رجلين. ميز مراية هذا الموديل يحتوي على بابين، اضافه الى مجارير عدد 2. متابعينا الكرام، انه يكون جميع ملحقات هذه الغرفة نقوش CNC تحفير بالخشب. كذلك انه هنا يكون الشازلون حسب الطلب اضافه. نتحول لكم للتقاطيع الداخلية لهذا الموديل، الابواب المتصلات اللي بالجانب يحتوون على بورت علاقة، نظام التفسيخ والشرقي في صنر مادة شريطيه على طول. الباب الداخلي يكون معاكس خشب ابيض 3 ملم، والخارجي يكون 5 ملم MDF بهالتحشير هذه، نفس ما تشاهدون جواز تبغل هذا الموديل. الابواب المتصلات اللي بالوسط عليهن مراية قيافه، اسفلهن يكون مجر، يحتوون على رف من الداخل. الابواب المتصلات اللي بالجانب يحتوون على بورت علاقي. متابعينا الكرام، هذا جاهز متوفر للتوصيل مباشر، بعد ما يتم الحجز عليه يكون التوصيل مباشر وسريع. تحياتنا لحضراتكم.